السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات مع أيمن عبد الله وسؤال هندسة، وهذا السؤال من اليابان. أوجد قياس الزاوية الصفراء. معنا هنا كما نرى في مثلث هنا في الأعلى ومثلث أسفله. مثلث هنا في الأعلى موجود زاوية موجودة 40 درجة باللون البنفسجي، وزاوية أخرى باللون الأصفر مطلوب إيجاد قياسها. وعندك هنا في ضلع موجود هنا 5 سنتيمتر. هنا عندي في مثلث قائم في الأسفل، قائم هنا زاوية قائمة، وفي زاوية باللون البنفسجي 20 درجة، وفي هنا الوتر للمثلث لهذا المثلث القائم 10 سنتيمتر. المطلوب إيجاد قياس هذه الزاوية الصفراء. طبعا يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة، لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد لدينا إن شاء الله. فكرة الحل كالتالي: في بداية الأمر بالتركيز على المثلث اللي باللون الأخضر اللي هو المثلث القائم، نجد إن هنا في زاوية قائمة يعني 90 درجة وزاوية أخرى 20، فبالتالي أقدر أوجد هذه الزاوية الموجودة معانا هنا. هتكون طبعا زوايا المثلث كاملة 180 درجة ناقص مجموع الزاويتين المتواجدتين معانا 90 زائد 20 درجة، فبالتالي 180 درجة هتكون ناقص هنا 110 درجة، فبالتالي هتساوي 70 درجة، وبالتالي قدرت ان انا اوصل ان هذه الزاوية 70 درجة. بعد ذلك هنبتدي ان احنا طبعا هنضع احرف هنا عشان الامور تسهل معانا. يبقى هنا A وهنا B وهنا طبعا C وهنا D. هنبتدي السي دي نقسمها ننصفها لجزئين متساويين تماما عند نقطة O، وهنا تكون طبعا لأنها متساويين تماما هي دي 10، فبالتالي هنا هتكون 5، وبالتالي هنا دي هتكون هي كمان 5 سنتيمتر. ولو جينا ان احنا خدنا هذا المثلث اللي موجود معانا اللي هو بالشكل ده مثلث طبعا ايه قائم، وجينا ان احنا قسمنا الجزء ده وقسمناه هنا في المنتصف تماما، وابتدينا ان احنا نصل هنا الجزء ده، وابتدينا ان احنا لو جينا ان انت ايضا توصل الجزء ده لاسفل كده هتجد ايه هنا ان تكون لك ايه هنا شكل ايه هنا مستطيل تمام مقسوم لمثلثين متساويين تماما. هنا مستطيل، وده اللي في النص ده بيمثل لك ايه؟ ده بيمثل قطر، وانت عارف ان القطر هنا كل القطرين ينصف كل منهما الاخر، يعني دي بتساوي دي وبالتالي دي ايضا بتساوي هنا الجزء اللي هنا بتساوي الجزء اللي هنا تماما. فبالتالي انت دي الزاويه قايمه وهنا دي الزاويه قايمه وكده دي زاويه قايمه، يعني انت عندك لو الزاويه دي قايمه ويبقى بالتالي دي هنا قلنا ان دي مثلا الفا، يبقى بالتالي بيتا، لان الفا وبيتا بيساوي 90 درجه، وبالتالي هنا دي بيتا يبقى دي بتكون الفا، لان الفا وبيتا بتكون 90 درجه. فبالتالي هنا هيكون ده نفس الشيء. هنا لو جينا ان احنا وصلنا الجزء ده هنا الجزء ده، فبالتالي هيكون معانا ده بيساوي هو كمان 5 سنتيمتر. فبالتالي أنا حصلت هنا على مثلث كما نرى أمامنا متساوي الساقين. هذا مثلث متساوي إيه الساقين اللي هو المثلث BOD متساوي الساقين، يبقى زاويتي القاعدة بيكونوا متساويتين. هنا زاوية 20، يبقى أفهم من كده إن الزاوية دي هتكون هي كمان 20 درجة، وبالتالي كل دي كانت 90، يبقى الزاوية اللي هنا لوحدها فقط هتكون 70 70 درجة. وتجد أن المثلث BOC ده برضو متساوي الساقين، هنا 70 وهنا 70 كما نرى، ومجموعهم 140، يبقى بالتالي الزاوية دي هتكون 40 درجة. والزاوية دي كاملة دي زاوية ايه مستقيمة، الزاوية دي كلها زاوية ايه مستقيمة، ده 40، يبقى هنا الزاوية دي هتكون 140 درجة. وهنا عندك دي الضلع ده متساوي الضلع ده هنا 5 وهنا 5 وهنا طبعا انت ده 140، يبقى هنا ده مثلث اللي هو BOD متساوي الساقين ايضا، يبقى زاويتي القاعده بيكونوا متساويين، اهي 20 ودي 20 وهنا دي ايه بيكون 140 كده مظبوط تمام. هنقوم بتوصيل ال OA هنا، هنوصل دي كده مع بعض، هنوصلها. هنلاحظ حاجه ان تكون لك مثلث AOB. هذا المثلث اللي احنا هنحدد الاطار بتاعه لهذا المثلث اهو الاطار بتاعه ده، لو جيت تلاحظ ان انت عندك ده ب5 اهي وهنا ده ب5، يعني ده افهم من كده ان مثلث ماله متساوي الساقين.
وهنا الزاوية دي كاملة اللي هي زاوية بي 40 و20 60، يعني كل دي 60 هنا. يبقى انت عندك هنا الجزء ده الزاوية دي هتكون هي كمان ب60 درجة، وبالتالي هيكون ده مثلث. هنا دي 60 وهنا 60، يبقى اللي فوق لازم تبقى هي كمان 60، يبقى إذا ده طلع كمان مثلث ماله متساوي الأضلاع، لأن ده كمان هيطلع 5، لأن كل الزوايا عرفت إننا متساوي الأضلاع، لأن الزوايا كلها طلعت 60. هنا 60، ودي طبعا كلها كاملة 60 درجة، وهنا 60 درجة. وبالتالي كانت الزاوية دي كاملة هنا 140، يبقى والجزء ده 60، يبقى هنا 140 ناقص 60، يعني الزاوية دي هتكون كام؟ 80 درجة. الزاوية اللي هنا هتكون 80 درجة. ونجد أن المثلث اللي أنا بظلل إطاره هنا باللون الأحمر، هذا المثلث ماله متساوي الساقين، هنا 5 وهنا 5، يبقى زاويتي القاعدة بيكونوا مالهم متساويين. أنا عندي واحدة منهم هنا 80، اللي هي الزاوية دي 80. تمام، حسبناها 80. يبقى بالتالي 180 درجة لمجموع قياسات زوايا المثلث ناقص 80 درجة، وتقسمها على الاتنين لأن الزاويتين هيطلعوا متساويتين، فبالتالي هيكون معانا 50 درجة. يعني أفهم من كده إن الزاوية اللي تحت بتكون هنا دي 50، وهنا دي كلها على بعض 50. طب أنا موجود معايا من ال50 20، يبقى بالتالي أنا عايز أحسب الجزء الزاوية الصفراء، هيكون معاك ال50 درجة ناقص ال20 درجة، فبالتالي هتساوي 30 درجة، وهذا هو المطلوب إثباته. شكرا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.